محاضرتنا لهذا اليوم التورك اند باور. نستعرض في هذا الدرس المعادلات الخاصة بحساب التورك والباور الصادر من المحرك بما لهما من أهمية في قياس القدرة المكبحية التي يتم من خلالها التقرير على أنه هذا المحرك هو صالح لتصميم مركبة ما أو لا. التورك is a good indicator of an engine ability to do work. العزم هو مؤشر جيد لمقدرة المحرك على إنجاز الشغل. It is defined as يمكن تعريفه force acting at a moment distance، هو عبارة عن قوة تؤثر في بعد معين and has a unit of Newton meter or pound feet، وتكون وحداتها بوحدات النيوتن متر أو بالباوند فيت. بالنسبة للتورك هو حاصل ضرب القوة في ذراعها. آلية حسابه بطريقة نظرية أو بطريقة عملية هو القوة في ذراعها. التورك يرمز له بالحرف بهذا الرمز T. It's related to do work by هو يحسب حسب المعادلة التالية اللي هي 2 باي في T الشغل الدوراني يساوي لنا اللي هو WB اللي هو المكبحي الناتج من المحرك التي يمكن بواسطة تدوير العجلات أو تدوير جنريتر لإنتاج الطاقة أو تدوير مضخة لنقل السوائل من مكان إلى آخر عبر الأنابيب، يساوي البريك مين effective pressure في الفي displacement over N. البريك مين effective pressure في الفي displacement over N. الآن هنا تقسم المعادلة على تكون قيمة الآن 2، يعني تقسم المعادلة على 2 في حالة أنه المحرك رباعي الأشواط، وتقسم المعادلة على 1، يعني تكون قيمة الآن تساوي 1 في حالة أنه المحرك شوطين. هنا تعريف للبارامترات الخاصة بالمعادلة: WB البريك work of 1 revolution هو الشغل المكبحي لدورة واحدة. VD هو displacement volume. هنا number of revolution per cycle الآن عدد الدورات للدورة الثرموديناميكية الواحدة. تحدثنا عن المعادلة في وقت سابق، قلنا بأنه الآن يساوي 1. طبعا الدورة الثرموديناميكية أو عدد دورات المحرك لإكمال دورة ثرموديناميكية واحدة بالنسبة للتي ستروك انجن هو 1، فتكون قيمة الان 1. وأيضا عدد الدورات الكرانكشافت لدورة ثرموديناميكية واحدة للفور ستروك انجن تكون 2، فتقسم هذه المعادلة على 2 اللي هي 2 6 و3. هنا مثل ما وضحنا for 2 stroke engine for 2 stroke cycle engine with 1 cycle for each revolution راح تكون المعادلة عندنا 2 في التورك في الباي، يعني الشغل الدوراني يساوي لنا WB في البريك مين يساوي البريك مين effective pressure في الفي displacement. ده نلاحظ انه الان 1، بينما وتكون قيمة التورك هي البريك مين effective pressure في الفي displacement على 2 باي. بينما للفور ستروك انجن for 4 stroke engine cycle which take place 2 revolution per cycle راح يكون قيمة التورك تساوي البريك مين effective pressure في الفي displacement على 4 باي كما موضح أمامنا. many modern automobile engines بعض المحركات المركبات الحديثة have a maximum torque in the
in the 200 to 300 range، يعني بالرينج هذا اللي هو من 200 إلى 300 تكون الماكسيموم تورك اللي هو أعظم شغل هو يتراوح بين 200 إلى 300 نيوتن متر. at engine speed usually around بسرعة محرك بحوالي 4000 إلى 6000 RPM. The point of maximum torque is called maximum brake torque speed MPT. النقطة اللي يكون بيها maximum torque هي نقطة ال MPT، هي تسمى ب maximum brake torque ويرمز لها بال MPT. A major goal in design of modern automobile engine، الهدف الرئيسي بتصميم المحركات الحديثة للسيارات is flatten the torque versus speed curves، يعني يكون يكون الكيرف الخاص او المنحني الخاص بتغير السرعة مع التورك على شكل خط مستقيم كما مبين as shown in the figure 12. ده يتكلم عن الفيجر 12 بأنه يكون كيرف، لكن هي الشركات تسعى إلى أنه يكون بشكل خط مستقيم. and to have a high torque at a both high and low speed، يكون التورك عالي بمن الغرض من الفلاتن، من البروسيس اللي هو الفلاتن، اللي هو يكون خط التورك مو على شكل بارابولا، على شكل خط مستقيم. flatten the torque curve versus speed، الغاية من عنده حتى يكون هناك تورك عالي and to have high torque both high and low speed، تورك عالي بالسرعة العالية وبالسرعة المنخفضة. CI engine generally have greater torque than SI engine. بصورة عامة المحركات الاشتعال بالانضغاط تكون التورك الخاص بها هو أعلى من ال SI engine. Large engines often have very high torque value with MPT at a relatively low speed. المحركات الكبيرة يكون التورك من عندها الصادر من عندها جدا عالي، النقطة هذه تكون جدا عالية، الماكسيموم بريك تورك بالسرعة المنخفضة. الباور انتهينا من التورك وآلية حسابه بواسطة المعادلة رقم 239 بالنسبة للفور ستروك انجن و 237 بالنسبة للتو ستروك انجن. الآن أيضا الباور is defined as، ننتقل إلى الباور is defined as ممكن تعريفه the rate of work of the engine، معدل إنجاز الشغل بالمحرك. if n number of revolution per cycle n engine speed then، حينئذ يعني دا يعرف لنا البارامترات الخاصة بالتورك. هذه المعادلات اللي هي W دوت B يساوي لنا الشغل، طبعا الباور يرمز له بالرمز دوت، W دوت يساوي W شغل في N كابيتال على N سمول. هذا الترم احنا قلنا الباور هو الشغل المنجز في وحدة الزمن، يعني عدد مرات انجاز الشغل. هذا الترم هو مختص بعدد مرات انجاز الشغل في الدورة الواحدة، يعني هذا الترم اللي هو الان في الان ايش وقت ينجز الشغل في الفور ستروك انجن لحظة الباور ستروك. الان اوفر ان هو يكون عدد مرات او عدد مرات انجاز الشغل بالمحرك المتمثلة بالباور ستروك، يعني عدد الباور ستروك خلال عمل المحرك بالسرعة المطلوبة، يعني الشغل في عدد أشواط القدرة، الشغل في عدد أشواط القدرة. طبعا الشغل مثل ما
المعادلة اللي بالبداية يساوي لنا 2 باي في تي. بعد ذلك تنتج هذه المعادلات أو تشتق هذه المعادلات كما في التوضيح التالي في الرسمة التالية أو في الاشتقاق التالي. نلاحظ بأنه تكلمنا على أنه W دوت يساوي لنا W في ال N على N، وقلنا ال N على N هو عدد أشواط القدرة، عدد أشواط القدرة في الشغل. ال W هو شنو هو بالحقيقة؟ هو المين افكتيف بريشر في الفي ديسبليسمنت. ال N على N تنزل هنا، ال N على N ماكو مشكلة. نأتي الآن الفي ديسبليسمنت نحللها. الفي ديسبليسمنت هو الديسبليسمنت فوليوم اللي هو الحجم المزاح اللي يساوي مساحة القاعدة اللي هي البستم في الارتفاع في الاس. الفي ديسبليسمنت حولناه الاريا بستم في الاس. كما نلاحظ نزلت الان ونزل المين افكتيف بريشر على ان. في هذه الحالة ضربنا الاثنين في الاس في الان، ضربنا الاس في الان في 2 وقسمنا المين افكتيف بريشر في الاريا بيستم اللي تبقى على ان على 2 ايضا، 2 على 2. هذا ايش يساوي؟ يساوي لنا الافريج بيستن سبيد. ايش اصبح عندنا؟ المين افكتيف بريشر في الاريا بيستم في اليو بي داش على 2 ان. الان طبعا هي 2 للفور ستروك انجن، لانه نحسب عدد الباور ستروك بالفور ستروك انجن اللي هي تمثل لي عدد مرات انجاز الشغل، وتساوي 1 في التو ستروك انجن. فتصبح المعادلات كالتالي: الدبليو دوت هي المين افكتيف بريشر في الاريا بيستم في اليو بي على الفور ستروك سايكل. هذه طبعا الدبليو دوت تساوي لنا المين افكتيف بريشر في الاريا بيستم في اليو بي داش على الاثنين بالنسبه للتو ستروك انجن. طبعا اكو فرق بين الانستنتينيوس سبيد وبين الافريج بيستن سبيد اللي هي بحساب المعادلات. هذه نلاحظ انه معادله الباور والتورك اللي تكلمنا عنها اللي 9 الشركات الا انه يكون التورك فلاتن خلال المحرك. طبعا هذه هنا هذه معادله التورك، هذه معادله التورك، وبالاعلى معادله الباور. طبعا التورك يبدي بالسرعه المنخفضه يكون قليل، بالتالي يبدي يزايد في السرعه عدل 5000 تقريبا، هذا بالمحرك اللي مختبريه، وبعدين بعد ال 5000 يبدي يهبط. وكذلك نلاحظ انه الباور ايضا بنفس السلوك. هذا طبعا لمحركين، احداهما الحجم مالته 3.2 لتر يعني 3200 حجم المحرك، والآخر المتقطع 2500 حجم المحرك. هنا بالفيجر 12 هنا اكو توضيح البريك باور اند تورك اوف تايبيكال اوتوموبيل ريسبروكيتنج انجن بالنسبة للقدرة والعزم بالنسبة لمحركات الاحتراق الداخلي الترددية as a function of engine speed كمعادلة لسرعة المحرك أو تغير مع سرعة المحرك، يعني التورك والباور تتغير مع سرعة المحرك. speed at which peak torque occurs is called، طبعا مثل ما قلنا maximum torque هي تسمى هذه النقطة MPT. indicated power increases، هنا بدا يعلل لظاهرة معينة اللي هي indicated power increases يزداد with engine speed مع سرعة المحرك، while brake power increases to a maximum، بينما يكون القدرة المكبحية تزداد إلى الماكسيموم and then decreases. يعني هنا دا يعلل بأنه indicated power دا يزداد وكذلك البريك باور بعد ذلك يبدي يهبط، مثل ما نلاحظ انه البريك باور يبدي يزداد وبعد ذلك يهبط. الغاية من عندها مع العلم انه السرعة بهبوطة تكون عالية. This is because، هذا بسبب friction power increase نتيجة لازدياد القدرة المستهلكة بالاحتكاك with engine speed مع زيادة سرعة المحرك to have a higher power and becomes dominates at a higher speed، وتصبح مسيطرة على الموقف
السرعة العالية. يعني هنا ليش دا يهبط الباور مع العلم انه السرعة عالية؟ السبب ذلك بسبب انه الاحتكاك دا يزيد. الاحتكاك اللي هو بين الاجزاء المتحركة. يا اجزاء متحركة هي كالتالي: طبعا البستن ويا السلندر وول، والكونكتنج رود ويا الكرانك شافت، والكونكتنج رود ايضا عبر السمول اند مع البستن، والكرانك شافت مع المين بيرنج مع السلندر بلوك، والكام شافت ايضا الكام مع الكام فلور، وبالتالي الكام مع الكام فلور، وبالتالي بالسرعة العالية راح يكون استهلاكهم بالكامل بالاحتكاك جدا عالي، وايضا راح هذا يؤدي الى انه تقليل الباور بالسرعة العالية. طبعا هذه المعادلة الشهيرة اللي هي W تساوي البي في ال في الاي في الان في الكي على 60 ان. طبعا احنا لسهولة تدارك الموقف، يعني حتى لانه المعادلة هذه جدا طويلة بالحفظ، فنسميها بالدبليو دوت اللي هي القدرة بلانك على 60 ان. بلانك على 60 ان. خلينا نعرف الباراميترات. شنو البلانك؟ الكي هي النمبر اوف بستن، عدد المكابس، يعني النمبر اوف سلندر، عدد الاسطوانات. البي هو المين افكتيف بريشر. طبعا اذا كانت الدبليو انديكيتد يكون البي انديكيتد، اذا كانت بريك يكون البي بريك، اذا كانت فريكشن يكون البي فريكشن. البي المين افكتيف بريشر. ال هو الستروك اللي هو الاس كابيتال، الستروك اللي هو المسافه بين التوب ديد سنتر الى البوتوم ديد سنتر. الان هي سرعه المحرك، الانجن سبيد. الاي هي الاريا اوف ذا بيستن.